Même pas 5 دقائق ومن الفوق باش تعطي التحميره. كنت خرجت الجوانح، شوفوا la couleur تاع الجوانح. انا الجوانح كي طابو، هذيك التتبيله وليت نفرغها على الجوانح، هذيك التتبيله اللي من تحت، هذيك المجمره، وليت نفرغها على الجوانح وفصليتهم بشوية تاع مارغرين من الفوق ورجعتها للفرن. دي هذه التحميره وما شاء الله جا بنه، جات ريحه. انا بنه ما تبنيتوش، لكن مرت خويا يعني ماتت عليهم. ال fond هذا هو la couleur، يعني كنت مقلقة ما خليتهاش حمر غاية من الفوق، ما داش تحميره شابه gratinée. هذيك هي التحميره تاع الجوانح، جات سوا سوا وكأنه راكي في مطعم سوري ولا مطعم يعني فاخر. هذيك la sauce المجمره انا عمرتها هكا في غمكه صغيرة كيما هذه، وتسقي بها هذيك الجوانح تاعك وها الجوانح ولا هذوك الرقابي. شوفوا كي جات شابه. شوفوا هذه ما طحنتها ما والو، هذه la sauce بقات من تحتها، انا ما طحنتها ما درت فيها لا بصل لا والو، la sauce بقات من تحتها. درت هكا تفرغي عليها، وهذاك الجوانح يعني تغطسيهم في ال fondant هذا تاع البطاطا وتاكلي، يعني ماشي كل واحد تاكليها بالاخرى، هكا تغمسي في ال fondant هذيك وتاكلي، لانه ال fondant راه بنته غير فرماج، يعني بطاطا راهي غير فرماج، يعني مفرمجه للقلب كيما تقول لك فازو. هذه هي، ان شاء الله يكون يعجبكم الطبق تاع اليوم.